اهلين وسهلين. اليوم معنا RX 8 MG. طبعا الموديل 22 يا اخواني. المشكلة السيارة هذه صارت فيها حادث، وبعد الحادث السيارة ما تدق سلف نهائيا، ولمبة الإرباك شغال، والفليشرات هذه شغال مثل ما انتم شايفين بدون ما تضغط اي زر. هذا طبعا يعني هو داخل في سيف مود. السيارة ما تشتغل يا اخوان، ما تدق سلف نهائيا. طبعا راح نصلح الجهاز الإرباك، هو جاي هنا قدام الجير تحت هذه هنا. طبعا راح نعالجه وان شاء الله تزبط السيارة 100%. كانت المشكلة بس في الأحزمة، والأمين مبدل الحزام كله نظامي، فما باقي إلا البرمجة فقط لا غير. أوريكم إياه بعد البرمجة. وهذا يا إخواني فكينا الكنترول، برمجناه، نرجع نركبه بالسيارة ونجربه. فهذه يا جماعة الخير بعد تركيب جهاز الإيرباج بعد المعالجة، السيارة اشتغلت أحلى ما يكون، ولمبة الإيرباج طفت نظامي. الله يبارك له.